بتحبيني، حبي حدا تاني غيري. قصدك براد بيت. أصحاب عمر. احنا جاهزين شباب. فيش إلك قهوة إلا إذا بتعمل براندو. بسوي لك إياه. وتجوز نادية، ونادية أخته. عمر، لما بدك تحرر بلدك بتقرر إنك تثور، في ثمن لازم تدفعه. شو ما كلفني الموضوع أنا بدي أتجوز نادية. خذ نفس، حدد الهدف تاعك، طخ. استعربيها استعربيها. في أي شيء ممكن ينعمل؟ طول ما في احتلال ولا شيء. احكي لي عمر، انت بتعرف وحدة مزبوط، بس إذا ما بدك تشتغل معنا حياتك راح تصير جحيم للأبد، وبتنساش حياة حبيبتك. ألو، جيب لي راس طارق. امتى طلعت من السجن؟ أنا مستعدة أعيش معك في أي مكان. بيناتنا خاين، كل واحد فينا مشتبه فيه. خاين، عملت كل شيء عشان تسرق نادية منك. بالضبط المسيا شكل بعض. أنت جاسوس، الكل أكد لي. الكل فهم غلط. حياتي ما فكرت إنه الحب ممكن قد يوجع. شوية صمود وراح نكون مع بعض.